لو اختصرنا تاريخ البشرية كله في يوم واحد بس 24 ساعة، يبقى احنا قضينا تقريبا معظم اليوم ده في حياة بدائية متنقلة، بندور على أكل ونهرب من الخطر ونحاول نعيش اليوم بيومه. وكل اللي بنسميه النهاردة حضارة وتاريخ وتكنولوجيا ومدن وتطور حصل في آخر دقايق من عمر اليوم ده. طيب إزاي كائن بشري كان كل طموحه في الحياة إنه يلاقي لقمة ياكلها أو يستخبى من حيوان مفترس عشان يضمن بقائه يتحول فجأة لكائن بيسافر للفضاء وبيصنع ذكاء اصطناعي؟ السر كله بيتلخص في 4 فصول كبرى غيرت سلوكنا ومجتمعاتنا وطريقتنا في العيش تماماً: العصر الحجري، العصر البرونزي، العصر الحديدي، والعصر الرقمي. وطبعاً التقسيم ده تبسيطي لأنه تاريخ البشر أعقد بكتير من 4 مراحل بس، وفي عصور تانية كتير بين كل مرحلة والتانية، بس التقسيمة دي هتساعدنا نشوف الرحلة الكبيرة من فوق، من أول حجر الصوان لحد عالم بيتحرك بإيقاع أسرع من الصاروخ. وهنبدأ من أطول وأشرس وأهم فصل في تاريخنا كله، العصر الحجري Stone Age. العصر ده لوحده بيمثل أكتر من 99% من وقت الإنسان على الأرض، وبيمر ب3 محطات رئيسية. المحطة الأولى العصر الحجري القديم Paleolithic، وده بدأ مع ظهور الإنسان العاقل الهومو سابين من حوالي 300 ألف سنة. البشر عاشوا الفترة الطويلة دي في عالم قاسي جدا، جزء كبير منه كان داخل فترات جليدية باردة ومخيفة. الحياة كلها كانت بتتمحور حول الصيد وجمع الثمار، مفيش استقرار. الإنسان كان بيمشي ويدور ورا الأكل مطرح ما يكون. وزي ما شفنا في حلقات تانية، في الوقت ده الهومو سابين ما كانش وحده على الأرض، كان في أنواع بشرية تانية عايشة معاه زي إنسان النياندرتال والدونيسوفان، وأنواع تانية انقرضت مع الوقت رغم إنها كانت أضخم وأقوى مننا جسدياً. يعني إحنا ما كسبناش معركة البقاء لأننا كنا الأقوى عضلياً، ده لأننا امتلكنا ميزتين مهمتين جداً: القدرة على التواصل المعقد والسيطرة على النار. والنار هنا ما كانتش بس للتدفئة في البرد القارس، دي كانت سلاح ضد المفترسين وكمان أداة لطبخ الأكل، وده اللي خلى الهضم أسهل والجسم يستفيد من الطاقة بشكل أكبر. المحطة الثانية في العصر الحجري هي العصر الحجري الوسيط Mesolithic. مع مرور آلاف السنين بدأ كوكب الأرض يخرج تدريجياً من آخر عصر جليدي كبير. الجليد بدأ يسيح والمناخ اتغير، وهنا دخلنا مرحلة انتقالية استمرت ل2000 سنة. في المرحلة دي الإنسان طور أدواته الحجرية وصنع الميكروليتس، وهي سنون حجرية دقيقة جدا بيركبها على الخشب عشان يصطاد الطيور والأسماك بكفاءة أعلى. أما المحطة الثالثة والأهم في العصر الحجري هي العصر الحجري الحديث نيوليثيك، وفيها حصل الانفجار المعرفي الكبير من حوالي 12,000 سنة لما الإنسان اكتشف الثورة الزراعية. فبدل ما كان يجري وراء أكله، اتعلم إزاي يخلي الأرض نفسها تنتج الأكل، وبدل ما يستنى الطبيعة تديه بدأ هو يتدخل ويزرع ويراقب ويخزن. وبالتوازي مع ده نجح الإنسان في استئناس الحيوانات، ولعلمكم الكلب كان أولهم وحتى قبل الزراعة بآلاف السنين. ولو عايزين حلقة عن الموضوع ده قولولي في التعليقات. المهم، الزراعة دي غيرت سلوك البشر ونفسيتهم تماماً. عشان تزرع لازم تقعد جنب أرضك، تحميها وتسقيها وتتابعها بالشهور. وهنا اتولد مفهوم الاستقرار، وبدأنا نبني أول بيوت من الطين، وظهرت أولى القرى. ومع الاستقرار ده ظهر لأول مرة مفهوم الملكية، فكرة الأرض دي بتاعتي، المحصول ده بتاعي، الحيوانات دي بتاعتي. وده كان تحول ضخم جدا في عقل الإنسان، لأنه قبل كده الإنسان كان ابن الطريق وابن الحركة وابن الطبيعة المفتوحة، وفجأة بقى عنده مكان وحدود ومخزن وخوف جديد، الخوف على ممتلكاته. وبسبب نجاح الزراعة ظهر لأول مرة فائض الطعام، يعني مش لازم كل الناس تزرع عشان نعيش، بقى في أكل بيكفي الكل وزيادة. فالإنسان قال إنه بما إنه في أكل كفاية مش كلنا هنزرع، في ناس هتتفرغ لحاجات تانية. فظهر الحرفي والمهندس والجندي والمفكر.
ومع تحرر جزء مهم من العقل البشري من فكرة البحث اليومي عن الأكل، بدأ الإنسان يفكر يطور أدواته أكتر. الحجر كان مفيد بس كان بيتكسر بسرعة، وما تقدرش تعمل منه أشكال معقدة ولا أدوات قوية بالدرجة الكافية، وعشان كده الإنسان بدأ يجرب خامات تانية لحد ما اكتشف النحاس. بس النحاس لوحده كان معدن طري ما يعملش سلاح أو أداة قوية بالشكل المطلوب. النقلة العبقرية حصلت لما الإنسان خلط النحاس مع الأسدير وطلع بسبيكة جديدة تماماً، أصلب وأقوى بمراحل، وهي البرونز. وهنا دخلنا العصر الثاني وهو العصر البرونزي برونز ايج، اللي بدأ في بعض مناطق الشرق الأدنى من حوالي أكثر من 5000 سنة. والمفاجأة هنا إنه العالم ما كانش بيمشي بنفس الإيقاع في كل مكان. في الوقت اللي المجتمعات في الشرق الأوسط كانوا داخلين في العصر البرونزي وبيرسموا شكل الحضارة، كانت في مناطق وقارات تانية لسه عايشة بأنماط أقرب للعصر الحجري، زي أجزاء من أستراليا وأمريكا الشمالية والجنوبية. وده مهم جداً لأنه التاريخ مش خط واحد كل البشر مشوا عليه في نفس الزمن. التاريخ كان دايماً مواجات، مكان يسبق ومكان يتأخر ومكان تاني يخترع ومكان يوصلوا لاختراع بعد مئات أو آلاف السنين. المهم، النقلة دي بدأت من مراكز حضارية محددة وغيرت خريطة القوة والتجارة في العالم كله بالتدريج. الأدوات البرونزية ضعفت الإنتاج، والأسلحة البرونزية غيرت شكل الحرب. لكن المشكلة إن البرونز محتاج أسدير، والقصدير كان نادر ومش موجود في كل مكان، فده أجبر الحضارات دي تعمل شبكات تجارة بعيدة المدى. ومن هنا ظهرت مدن ضخمة وحكومات وجيوش منظمة وضرائب ومخازن وطبقات اجتماعية. العالم بدأ يتحول من قرى صغيرة إلى حضارات عندها إدارة وقوانين ومعابد وموانئ وطرق. ووسط الازدهار ده كله ظهرت الكتابة، الحدث الأعظم اللي حصل جوه العصر البرونزي، وقسمت خط الزمن نصين: عصر ما قبل التاريخ اللي بنعرفه من الآثار والعظام والأدوات، وعصر التاريخ المدون اللي الإنسان بدأ يكتب فيه حكايته بنفسه. وفجأة ومن غير مقدمات واضحة انهار العالم البرونزي من حوالي 3200 سنة بسبب سلسلة أزمات متتالية ضربت العالم القديم كله: تغيرات مناخية، جفاف، مجاعات، اضطرابات داخلية وهجرات. وفي وقت قصير جدا حضارات كاملة اختفت أو ضعفت بشدة، مدن اتحرقت، طرق التجارة اتقطعت، ومعدن القصدير ما بقاش يوصل زي الأول. ولقى الإنسان نفسه في مأزق وجودي: لو ما لقيناش بديل للبرونز كل اللي بنيناه هيتهد. ومن قلب الأزمة دي ظهر المنقذ، ودخلنا العصر الثالث، العصر الحديدي Iron Age. الحديد ده كان تحت رجلينا في كل مكان وبكميات ضخمة. المشكلة بس إنه تشكيله كان محتاج حرارة عالية جدا وتقنيات أصعب بكتير من البرونز. ولما الإنسان فك الشفرة دي، الكلمة السحرية اللي غيرت التاريخ كانت الوفرة. الحديد بقى أرخص وأقوى ومتوفر أكتر، وده ضاعف الزراعة لأنه الفلاح بقى يملك أدوات أقوى، وسلح جيوش ضخمة لأنه السلاح بقى ممكن يتصنع بأعداد أكبر. ومع الحديد بدأت موازين القوة تتغير، وده اللي خلى الإمبراطوريات أوسع والجيوش أكبر والحروب أعنف. ومن هنا بقى تسارع قطار الزمن موقفش. بعد آلاف السنين من الحديد والإمبراطوريات والزراعة والحروب والتجارة، وصلنا للحظة جديدة قلبت كل شيء: الثورة الصناعية Industrial Revolution حوالي سنة 1760. الإنسان استبدل فيها عضلاته بقوة الآلات وطاقة البخار. بدل ما الشغل يعتمد على قوة الإنسان والحيوان، بقى يعتمد على مكن. المصانع ظهرت، المدن كبرت، الإنتاج انفجر، والوقت نفسه بقى له معنى جديد. قبل كده حياة الإنسان كانت ماشية على إيقاع الشمس والفصول والمطر والزراعة، وبعد الثورة الصناعية الإنسان بدأ يعيش على إيقاع المصنع والساعة والقطار والصفارة. ومع دخول الكهرباء السرعة زادت، الليل ما بقاش نهاية اليوم، الآلات بقت تشتغل أكتر، المدن بقت تنور، والاتصال بقى أسرع. وبعدها في القرن 20 ظهر الكمبيوتر ثم الإنترنت
وربط العالم كأنه قرية واحدة. وهنا دخلنا العصر الرابع والأخير في رحلتنا، العصر الرقمي والتكنولوجي، اللي المعلومة فيه بقت أسرع من الإنسان نفسه. ضغطة زرار واحدة تبعت رسالة لقارة تانية، فيديو واحد ممكن يشوفه ملايين من بلدان مختلفة. ودلوقتي الذكاء الاصطناعي Artificial Intelligence، التكنولوجيا اللي خلت الآلة مش بس بتنفذ الأوامر، دي بقت تحلل وتتعلم من البيانات وتتوقع. إحنا حرفياً وصلنا لتكنولوجيا شبه سحرية، بس تكويننا النفسي والعقلي لسه شايل آثار آلاف السنين اللي فاتت. إحنا لسه بعقل تشكل في عالم الخطر المباشر، عالم القبيلة، الجوع، النار والليل والمفترسات. بس دلوقتي بدل ما نخاف من أسد في الظلام، بقينا نخاف من إشعار، من خبر، من مستقبل مش واضح، ومن سرعة مش قادرين نسيرها. عقلنا تعب من السرعة اللي وصلنا لها وما بقاش قادر يلاحق، لدرجة إنه حلم ناس كتير مننا النهاردة بقى مجرد حتة أرض نرجع فيها من مطرح ما جينا، نزرع ونهدى ونبعد عن الدوشة دي كلها. فكروا فيها شوية كده. أول تكنولوجيا روضناها كانت النار، نار صغيرة تدفينا، تحمينا وتجمعنا حواليها. لكن بعد آلاف السنين رحنا بعيد قوي وزودنا الجرعة، صنعنا آلات ومصانع وقنابل وشبكات وخوارزميات، لدرجة إننا بقينا خايفين نكون بنخلق بإيدينا نار جديدة، مش متأكدين هل هتدفينا ولا هتحرقنا. والسؤال اللي بيطرح نفسه هنا هو إحنا فقدنا البوصلة جوه كل ده إمتى؟ وليه كل ما بنزيد في التقدم بنبعد عن الطبيعة وعن فطرتنا وعن الهدوء وعن صلتنا بالخالق؟ يا ترى إيه هو العصر الجديد اللي رايحين له وهياخدنا معاه على فين؟ أتمنى الحلقة تكون مفيدة وتعجبكم. أنا ريم، ودي كانت قعدتنا النهاردة في بينا كلام. أشوفكم الحلقة الجاية على خير. باي.